السلام عليكم خواتاتي، كي راكم غاية، راكم ملاح؟ كي راهم الوليدات؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ما تنساو تصليوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. j'aime، اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، باش تزيد تكبر عائلتنا اكثر واكثر. جبت لخواتاتي وصفه شابه بالبزاف، راح تفيدكم، غادي تفيد كاع الاخوات، خاطرش رانا في وقت الامراض راها كثرة بالبزاف، والامراض هادو كيما حنا نقولوا لي امراض تاع العصر اللي ما باينينش، كيما القولون العصبي، كيما l'estomac، كيما بزاف صوالح. شوفوا، انا هاد البلاره مسميتها كيما حنا نقولوا قوطي سحري. حنا نقولوا قوطي، قوطي، عارفه بلي نتوما قوطي تاع طوماطيش وكاع. المهم بلاره سحريه ما دايرة فيها كاع صوالح، كي تجيها كاش حاجة ولا تروح. عندها هنايا، عندها حبه حلاوة، عندها الحلبة، عندها زريعه البسباس، عندها الكمون، الكروية، كل شيء حب، عندها القرفه، عندها سما اي حاجة تضرها تجي لهذا البلاره هذه، تحط ديك الكاسرونه فوق الغاز وتبدا. اليوم شوفوا، اللي عندها خمول، اللي عندها تحس بالتعب، اللي تحس بالاكتئاب، اللي تجيها الدوخه، اللي كي تاكل قلبها يطلع، اللي يزيرها هكا عليها جنب، des fois تحس قلبها يضرها، تروح للطبيب تاع القلب يقولها ما عندك والو، des fois الكلوه تنقصها، des fois رجلها تموت، des fois ما. شوفوا، انا كنت نموت، تقول ربي سبحانه دار لي السبب، قال لي روحي لداركم غادي تلقي الشفاء باذن الله. كي جيت لدارنا، قلت لكم الفيديو راه في القناة، لقيت خالي عطاني وصفه للعلاج عرق لاسه. والله يا خواتاتي وصدقوني بالله، لا الحمد لله يا ربي، ملي درت هذاك السلك تاع النحاس راني غاية. قلت لكم كي نزيد نطلع للدار ندير ديك الوصفة اللي عطاها لي. قال لي عيطي لي قولي لي انت ماشي خالي وانت ما نعدكش كاع منا. قال لي لا ما بريتيش، خاطرش علاش صاحبه دايرها. ديروها كيما وريت لكم بالتفصيل. وتانيك كنت بارطاجيت معاكم تاع الحلبة تاني، اللي عندها بنتها ضعيفة ما تاكلهاش، معيات بالدواء، معيات، دير هذيك الطريقة وترد عليا. اليوم جيتكم خواتاتي بالوصفه. قلت لكم هاد الاعراض كاع اللي ذكرتهم في الاول، هادو كاع الاعراض تاع القولون العصبي اللي هو المصران. المصران كي يزير عليك غادي يعطي لك، يبقى يعطيك la masse. المصران هو الاساس خواتاتي، على بالكم المصران يعطيك الشحط حتى للمخ، تروحي عند طبيب تاع الاعصاب هو بسبه المصران. والمصران كي ينتفخ هي تراكمات الهم، الميزيريه، الزعاف، القنطه، هاد الصوالح كاع يتلايموا لك تما. علاش يقول لك راه عندك القولون العصبي، ولا يقول لك راه عندك عرق بومزوي، ولا مانيش عارفه انايا كيفاش يسميوها بالدارجة تاعنا منه. انا شحال من خطره ما خلي طبيب تاع قلب، ما خلي طبيب تاع la tension، ما خلي طبيب تاع غوغه اللي هي ال goitre، ما خليت حتى طبيب، يقولوا لي لا ما عندك والو. التالية كاع التالية رحت عند واحد généraliste زعما ما شاء الله في تلمسان. كي مشيت لعندها قالت لي عندك الكولون، المصران تاعك راه ينتفخ، كي ينتفخ يزير لك على البلايص الاخرين. قالت لي على بها راكي هاك. شوفوا، جيبي لي كاسرونه، هذه الكاسرونه ديري لي فيها كاس ولا زوج تاع ماء. اعتذر راكم تسمعوا الدراري شراهم دايرين. كاس ولا زوج تاع ماء على حساب شا غادي ديري. جيبي لي، روحي عند العشاب قولي له يعطيك قيس 10,000 اسيدي، غير قد ما تسييها وردي عليا، اذا عجباتك كثري، كيما حنا نقولوا شري كثر. جيبي 10,000 تاع زريعه البسباس. زريعه البسباس كاسرونه راها تغلي، كي تغلي تحطي فيها هذيك الكمشه باش بعد ما تغسليها، وكي تشوفي الغليه الاولى طفي عليها وغطيها. كي تغطيها هذوك الزيوت ما غاديش يروحوا، هذوك الزيوت غادي يبقاو، وكي يبقاو لك تما هذوك الزيوت هما اللي عليهم العمدة. ايوا بقاي تشربي، شربي صباح، شربي نص نهار، شربي العشية. زريعه البسباس مهدئه للاعصاب. زريعه البسباس الا كان عندك الكولون منتفخ غادي يخوى، اذا كان عندك مانيش عارفه انا النقيز غادي يحبس. وتزيد داومي عليها يا اختي وردي عليا، داومي عليها يا ودي عاود حاجة كاع واحدة اخرى. والله نصيحة مني ليكم، جربوا هاد الوصفات كيما حنا نقولوا الطبيعية، بصح اللي فيها السكر ولا اللي فيها la tension ولا تبحث وتكتب الاعراض نتاع هذا الاخر وتشوف. انا والله ما على بالي اللي فيهم la tension ولا فيهم السكر، ما على باليش خواتاتي. المهم الحس قوى، راني في دارنا، والله وين ما نهرب راهم يلحقوني. اسمحوا لي بالبزاف، تهلاو لي في رواحتكم خواتاتي وسلام.